انا جد سعيد وما قدني فرحه كي غنقولوا، لانني هذا هو الحلم ديالي، هو انني نقابل سيدنا ونجيب، ما نجيش بيدي خاوي، نجيب ميدالية ذهبية اللي هي ميدالية غاليه، الحمد لله هي الثانية على التوالي ليا. فهذا شرف ليا باش انني قدمت لسيدنا الميداليه، وشرف لي انني توسمت من الايادي ديال سيدنا. فشكرا جزيلا ليه على كل الكبيرة والصغيرة اللي دارها معنا. الحمد لله كنت كنتلقى الرسائل من عند سيدنا بكل معنوية وبكل فخر باش انني نكمل في المسار الرياضي ديالي ونقدم نتائج لبلادي. الحمد لله كذلك اليوم تمكنت انني نتوسم من عند سيدنا، هذا الشيء غادي يزيدني الا قوة وفخر ان شاء الله، باش ان شاء الله في المستقبل نزيد نمثل بلادي احسن تمثيل في التظاهرات الكبرى، ومنها كذلك الالعاب الاولمبية المقبلة ان شاء الله في لوس انجلوس.